ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ احترافي مع نعيمه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم واحد الفيديو جديد اللي هو رفيسه العمياء او تامبصلت او الترده، كل واحد اش كيسميها. على طلب واحد الناس جاو عند جارتي وطلبوها ليا، قالوا لها قول نعيمه دير لنا في القناه، وقلت علاش لا نبارطاجيها مع اي واحد، ونتمنى تعجبكم وتبعوا معايا من الاول حتى الاخر وتعرفوا كيفاش. ودابا غنبداو في المقادير والطريقة في نفس الوقت. نبداو على بركة الله. دابا هو دا عندي القديد كما قلت لكم، غنوريكم التوابل والطريقة في نفس الوقت. القديد عندي هنايا جوج بصلات، هانتوما قطعتهم بحال هكا، جوج بصلات moyennes او اللي بغيتو. عندي هنايا جوج مطيشات صغار، عندي هنا الحلبة، شوية الحلبة اللي بغيتو. الربيع ماشي دابا، كنصايب فيها 4 ديال السناب ديال الثوم هكاك بالقشور ديالهم. هاد الحارات اللي كنصايبهم دابا حتى كنصايبهم مع القزبر معدنوس. عندي هذا العدس حيت شوية كيشد في الطيب، غنديرو مع القديد يطيب. غادي ندير هنايا صايب سكينجبير، جوج معلقات صغار. عندي الخرقوم، معلقه صغيرة عامرة، البزار حتى هي معلقه. غادي ندير زيت الزيتون، نص كاس ديال زيت الزيتون. غادي ندير واحد شوية ديال الماء وغنقليه واحد شوية ونسد عليه حتى يطيب ونرجع لكم. هانتوما كما قلت لكم غادي نخليها حتى تشحر مزيان. انا راه ما ضفتش الملحة لان الملحة راه كاينه في القديد صافي. حتى غادي ندير لها دابا الماء وغادي نسد عليه حتى يطيب كلشي. دابا راه المرقه طابت والخبز هو قطعته هانتوما. دابا غادي نسقي. قبيلة راه حليت عليها وضفت ليها الربيع والحار. دابا غادي ندير هنايا غنسقي هاد الفرشة الاولى باش كتسقى ليا مزيان بالبلول بوحدو. باش ما كتبقاش ناشف هذاك الخبز ملي كتبقى الا درتو مجموع في خطره وسقيتو كتبقى ضروري كيبقى الخبز كتلقاوه ناشف. من الاحسن كديروا له هاد الطريقة هكا، النص كله التحتاني كيتسقى مزيان. غير بالبلول حتى نضيف النص الثاني ديال الخبز، وعاد غادي نحط القديد والعدس. دابا غنضيف داك الخبز الباقي. غنضيف هذا الخبز الاخر. غنحاول نقادو هكا مزيان. غادي نزيد نسقيه. غنضيف هاد القديد بعدا عاد ديك الساعة نكمل. دابا غنزيد نسقيها مزيان. نكملها ونحطها فوق المائدة ونرجع لكم. هذا هو الطبق ديالنا، رفيسه العمياء او ترده، ولا كل واحد كيقول ولا تنبصلت. صايبت هاد الحارة هكا الفوق، وانتم كي كتشوفوها هي كتبان. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا ب les likes، واللي اول مرة يشوف القناة يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. بالصحة والراحه. السلام عليكم ورحمة، لا كنساليكم عليكم.